أهلا بكم في قناتنا. وقبل ما نبدأ الفيديو الجامد بتاعنا عاوز المتابعين يعملوا لايك للفيديو ويشتركوا في القناة ويفعلوا زر الجرس عشان يوصل لهم كل جديد من ملخصاتنا. وطبعا مش هننسى نصلي على النبي. وبس كده، مش حابب أطول عليكم أكتر من كده، ويلا بينا نبدأ الفيديو الجامد بتاعنا. بتبدأ قصتنا مع بطلنا نوفامي، وهو بيكون طالب جامعي وعنده 20 سنة، وحياته عبارة عن مشاهد الأنمي وقراءة الروايات. ولما فلوسه بتخلص بيروح المكتبة وبيدور على روايات قصيرة يقراها. بس هو بيدور في كتاب بيقع عليه اسم سجلات الأسلحة الأربعة، والكتاب ده بيحكي عن قصة 4 أبطال وكل واحد فيهم عنده سلاح، وبيكون سيف وقوس ورمح ودرع، ومهمتهم هي حماية البلاد. وكل بطل عنده قدرات خاصة، ولما بيقرأ قدرات الدرع فجأة بيشوف الكتاب بينور واتسحب داخل الكتاب، وبيشوف قدامه صحراء وبيقول لهم مرحبا بأبطالنا ومهمتكم هي حماية البلاد. ونوفامي بيلاقي في ايده درع وجنبه 3 أشخاص معاهم سيف ورمح وقوس، والصحراء بيقولوا له العالم على وشك الدمار ولازم تساعدونا. وواحد منهم بيرد عليهم وبيقول مفيش مشكلة بس لازم ناخد مقابل ده. والصحراء بيقولوا لهم ممكن تتفاوضوا مع الملك على الجايزة اللي انتوا عايزينها. وبيروحوا يقابل الملك، والملك كان بيحكم دولة ميرالكو، وبيبدأوا يعرفوا نفسهم. وأول واحد بطل السيف اسمه رين وعنده 16 سنة وطالب في مدرسة ثانوي. وتاني واحد بطل الرمح اسمه موتاتس وعنده 21 سنة وطالب جامعي. وتالت واحد بطل القوس اسمه إيتسكي وعنده 17 سنة وبيكون طالب في المدرسة الثانوية. والملك بيقول لهم أنا أعرفكم إيه هي المهمة. ونوفامي بيقول له أنا لسه ما عرفتكش اسمي، وبيقول له سامحني، وبيقول له أنا اسمي نوفامي وعندي 20 سنة وطالب في الجامعة. والملك بيتجاهله وبيكمل كلامه، وبيكون هو متعصب جدا بس بيسمع المهمة. وبيقول لهم المهمة دي وهي محاربة الكارثة في نبوء في العالم بتحكي عن موجات لو ما تمش التصدي ليها هتقضي على العالم. ولكل بلد ساعة بتسمى باسم ساعة التنين الرملية. وأول موجة هجمت على البلد قبل وصول الأبطال، وفعلا الجيش عرف يتصدى ليها، بس كل مواجهة بتكون أقوى من اللي قبلها ومش هيعرفوا يقفوا قدامها. وبسبب كده استدعوا الأبطال دول، وفاضل أقل من شهر على وصول الموجة. وريم بيقول له مفيش مشكلة، احنا بس عايزين مقابل. والملك بيقول له هديكوا مقابل التصدي قدام كل موجة، بس في الأول لازم تشوفوا حالتكم. وبيظهر قدامهم علامة بتوريهم قوتهم ومستواهم زي اللاعب، وبيكونوا الأبطال في المستوى الأول ولازم يطوروا من نفسهم قبل وصول الموجة. بس لما الأسلحة بتقرب من بعض قوتها بتتقص، فكل بطل هيتدرب مع نفسه، ومن بكرة هينضم لكل واحد مجموعة مساعدين ويكونوا هم جنوده في الموجة القاتمة. وبيدخلوا أوضة مع بعض وكل واحد فيهم بيقول دي شبه لعبة أنا عارفها، وهو الوحيد اللي بيكون عارف إيه هي اللعبة دي. فبيبدأوا يسألوا بعض عن أشهر ممثل واسم رئيس الدولة، واكتشفوا إن كلهم من اليابان لكنهم من أبعاد وأقوام متوازية، والمعلومات بتاعتهم مختلفة عن بعض. ونوفامي هو الوحيد فيهم اللي ما كانش بيحب الألعاب، والخبرة بتاعته كانت قليلة جدا. فبطل الرمح فيهم بيقول للأسف بطل الدرع هو الضعيف في الألعاب، مين اللي هيختار الدفاع وهو هيلعب وهيختار الهجوم بالأسلحة. ودي كانت الحاجة الوحيدة اللي اتفقوا عليها كلهم. ونوفامي قرر يعتمد عليهم في الهجوم وهو اللي يدافع. وبيجي الصبح الملك بيجمع المرشحين انهم يكونوا جنود ليه، لكن هم اللي يختاروا البطل اللي عايزينه. بس محدش بيختار بطل الدرع لان في اشاعة انتشرت ان ابطال الدرع ما بيعرفوش حاجة عن العالم ده. والملك بيقول للمرشحين لازم حد يشترك مع بطل الدرع. فواحد من جنود موتيتايز بتشترك معاه واسمها ماين صوفيا، وعشان نوفامي مش معاه غير مرفقة واحدة بس فبياخد 800 قطعة فضية، وهم بياخدوا 600 قطعة. وماين بتقول له لازم نروح نجيب أسلحة عشان نعرف نحارب الوحوش. فبيروحوا المحل وبيتعرف على صاحب المحل وبيعرض عليه السيوف، بس المفاجأة ان نوفامي اول لما بيمسك السيف بيتكهرب وانه ما ينفعش يستخدم اي حاجة غير الدرع بتاعه. فبيشتري بدلة دفاعية وسعرها 120 عملة، فبيبتدي يتدرب والدرع بيوفر ليه الحماية وبيقدر يستحمل الهجمات اكتر من الباقي. بس هو ضعيف قوي في محاربة الوحوش وقتلها، بس كل ما بيقتل وحش ممكن يدمجه في الدرع بتاعه، وكمان يقدر يغير في القدرات بتاعة الدرع. وماين بتقوله لو اشتريت سلاح ممكن استخدمه واساعدك، وفعلا بيروح يشتري ليها سلاح وبيكون سعره 480. ونوفامي بتقوله ده غالي قوي، اختار لي اي حاجة ارخص. وماين بتقوله انت مش هتبخل عليا اكيد في حاجة زي دي، وفعلا بيجيب لها الجيش. وهي بتقوله ممكن لما نقتل الوحش نبيع الباقية بتاعته
بتاعته وناخد فلوسها، وده هيوفر لنا فلوس كتير. وبعد كده بياكلوا، كل واحد بياخد أوضة، ونوفامي بيعد الفلوس اللي باقية معاه وبتكون 200 قطعة، واللي بيخبيها في الدرع بتاعه وبينام. وبيصحى الصبح يدور على البدلة بس مش بيلاقيها، وفجأة بيلاقي الجنود بتخبط على الباب وبتاخده وبيرميه قدام الملك، وبيقول للملك اما كل حاجة اتسرقت مني، وبيقول له اسكت، وبيقول لميان قولي ايه اللي حصل يلا، وبتقول انا كنت نايمة وفجأة دخل عليا بطل الدرع وحاول يتعدى عليا وعرفت اهرب منه بالعافية، ورحت المتصيص عشان يحميني منه. ونوفامي بيقول كل ده كذب، انا كنت نايم. وبيبص المتصيص وبيقول له ايه ده البدلة بتاعتي، انت سرقتها مني؟ قال له كده مين اديتها لي لما قابلتني على العشاء. واحد من الجنود بيقول لقينا ده في الغرفة بتاعته وبيكون قميص نو. وريم بيقول له ما كنتش اتوقع انك تعمل كده. وطبعا نوفامي مصدوم من اللي بيحصل وبيبص لميان وبيلاقيها بتطلع له لسانها. قال لنفسه يبقى كل ده مخطط ليا، وسابت متطايس وانضمت ليه عشان تعمل كده. وبيقول لها انت خدعتيني وهدفك الاساسي كان من الاول خداعي، كل ده عشان انا بطل الدرع. خلاص انا مش عايز اكون في العالم ده، رجعيني للعالم بتاعي من تاني. والملك بيقول له مش هينفع، ما ينفعش نستدعي بطل تاني غير الا في حالة ان الاربعة ماتوا، والعقوبة بتاعتك هتكون الاعدام. بس بما انك بطل الدرع احنا هنسيبك المرة دي. بس الاخبار بتاعت جريمتك دي وصلت للبلد كلها وكلهم هيستحقروه. ونوفامي بيقول له دي الفلوس اللي اديتهاني خدها مش عايزها، وبيرميها قدامه وبيقول له انا هعرف اواجه الموجة دي لوحدي. وبيخرج والناس بتبعد عنه اول لما بيشوفوه، وتاجر الاسلحة بيشوفه وبيمسكه وبيقول له انت عملت كده ليه في البنت اللي كانت معاك؟ ونوفامي بيقول له حتى انت كمان صدق. والتاجر سابه تقريبا مش بيبقى مصدق الكلام، وبيقول له استنى خد دي معاك ممكن تحميك في مهمتك، ومش عايز فلوسها دلوقتي. ونوفامي راح وبدأ في قتل الوحش الضعيف جدا بس بصعوبة، وقدر يجمع 20 منها عشان يبيعها. والتاجر كان بيشتري منه الاتنين بعملة. ونوفامي دخل وقال له عايز ابيع، والتاجر بيقول له 20 بعملة. قال له يا جدع طب وكده ممكن اخلي دول يهاجموك ومش فارقة معايا، انا بقيت الشيطان بتاع المدينة. والتاجر اشتراهم منه ب10 عملات غصب عنه. وبتعدي ايام وبيلاقي نباتات علاجية وبياخدها وبيحطها في الدرع، وبيكون درع للنباتات وبتحسن من جودتها، وبيبدأ يبيعه المحل الأدوية وبدأ يبقى معاه فلوس. وبيروح بالليل يتعشى وفي 3 بيقولوا له انت بطل الدرع عايزين نشترك معاك في الفريق. وبيقول لهم مفيش أي مشكلة بس كل واحد يشتري المعدات بتاعته. وبيقولوا له احنا رجعنا في كلامنا، اطلع بقى للي معاك. وبدأ يرمي عليهم الوحوش لحد ما خافوا وطلعوا يجروا. بس كان في واحد بيراقب اللي بيحصل وبيقول له ليك عندي هدية بس تعالى ورايا، وبياخده معاه البيت. وبيظهر ان الشخص ده تاجر عبيد، وبيقول له انت سمعتك وحشة ومحدش هيرضى ينضم ليك، بس العبيد عادي يتبعوا الامور بتاعت سيدهم لو اشتراهم، لان بيبقى عليهم لعنة تخلي ان المستحيل عليهم رفض الاوامر بتاعت سيدهم. وبدأ يفرجوا على البضاعة واللي بيكون عنده اشباه البشر واللي بيستخدموه كخدم، والمستوحشون ودول خليط من الوحوش والبشر وبيتميزوا بالقوة بتاعتهم. ونوفامي بيشوف بنت صغيرة من اشباه البشر، والتاجر بيقول له تعالى افرجك على افضل البضاعة عندي. وبيكون وحش مستواه 75، ونوفامي اساسا بيكون في المرحلة الرابعة في الوقت ده. وتاجر العبيد بيقول له ده ب15 عملة ذهبية. ونوفامي بيقول له ما انت عارف ان مش معايا فلوس، عايز ارخص عبد عندك هنا. وبيقول له تبقى تاخد اشباه البشر. ونوفامي بيقف قدام البنت والراجل بيقول له دي مريضة بسبب صاحبها القديم عشان كان بيعذبها وهي قريب هتموت من المرض. ونوفامي بيقول له انا هاخدها. والتاجر بيعمل لعنة على جسمها، ولو رفضت اي امر لسيدها اللي هو هيكون نوفامي جسمها هيتألم جدا. وبيعرف ان اسمها رفتاليا. ونوفامي بيديله فلوس وبياخد البنت وبيمشي، وبيروح لمحل الاسلحة وبيقول للراجل هات سلاح للبنت دي، وبيديها سكينة ولبس. ونوفامي بيخرج وحش وبيقول لها تموته بس هي بترفض وجسمها بيتكهرب. وبيقول لها لو قتلتيه مش هتتألمي، فبتقول له فعلا. وبيعرف ان كل ما مستواه هيزيد هو كمان مستواه بيزيد. وبيقول لها من النهارده هتحاربي الوحوش معايا وده مقابل اني اشتريتك. والتاجر بيقول لنفسه ايه اللي حصل له، هو كان كده من الاول ولا العالم بتاعنا اللي عمل فيه كده؟ وبياخدها وبيجيب لها وجبه وبتقول له ليه جبت لي وجبه؟ وبيقول لها عشان انت جعانه. وبتفرح قوي اول لما الوجبه بتيجي، وبتبدا انها تاكل منها. وبعد كده بتبدا تتدرب معاه وتقتل الوحوش. وبتساله انت مين؟ وبيقول لها انا بطل الدرع. فبتفتكر لما كانت صغيره وابوها بيحكي لها عن الابطال وان اشباه الوحوش بيحبوا بطل الدرع لانه كان اكتر واحد بيعاملهم بحب. ونوفامي بيبدا في صناعه ادويه
أدوية ليها لعلاج المرض اللي عندها. وفي اليوم التاني بيبدأ يبيع الدواء للمحل بتاع الأعشاب عشان الدواء السعر بتاعه أغلى. وبيخرج وبيلاقي رفتاليا بتتفرج على الأطفال اللي بيلعبوا كورة، فبيشتري ليها واحدة تلعب بيها بعد القتال. وبيقضوا الأيام مع بعض وهو بيرعاها، والقوة بتاعته بتزيد أكتر وأكتر بالتدريب. وبيهاجمهم أرنب وبيقول لها اقتليه، وبتقول له بخاف من الدم، وبترفض وجسمها بيتألم. وبيقول لها لو ما حاربتيش مش هعتني تاني بيكي وهرجعك تاني للتاجر. وأول لما بتسمع كده بتخاف وبتهجم الأرنب وبتقتله. وبيروحوا يبيعوا الأرنب، وبيعرف إن المنجم فيه البضائع غالية، بس الوحوش ظهرت فيه ومحدش دخله من بعدها. فبياخد رفتاليا معاه وبيحط قطعة معدن وبيحط قطعة ذهبية معدن وبيكسب درع جديد. وبيدخل الكهف وبيبدأ يستخرج الأحجار، بس بيهاجمهم وحش على شكل كلب وبيكون عنده رصيد. ورفتاليا بتترعب، هو نفس الوحش اللي قتل أبوها وأمها، وبيأمرها تهاجمه فبترفض مهما حصل. ونوفامي بيحميها وبيتصاب وبيقول لها اهربي أنا هعرف ألخمه، اهربي انت. وبتفتكر اللي حصل لها بعد أبوها وأمها، وأخيرا لقت حد يهتم بيها ومش عايزاه هو كمان يموت. فبتهاجم الوحش بكل قوتها وبتطعنه من راسه. والوحش بيحاول يهاجمها، بس نوفامي بيكون درع يحميها، وبتقدر تطعن الراس التانية وتقتله. وبتقول له أنا مش عايزاك تسيبني علشان انت عملتني كويس. وبيقول لها أنا بدافع وانت تهاجمي، وبكده هنقدر نكمل مع بعض. وبيكملوا مع بعض الأيام، ونوفامي بيكتسب مئات الدروع، وواحد منهم بيقدر يحبس خصمه بالكامل. ورفتاليا بتكون كبرت وبقت شابة، عشان أشباه البشر بيكبروا كل ما مستواهم بيزيد. وبتكون وصلت للمستوى 18. وبتروح رفتاليا تشتري سيف جديد، والراجل بيعمل لنوفامي درع جديد يحميها. ونوفامي بيروح له عشان يعرف الميعاد بتاع الموجة، وبيعرف إن هي قدامها 20 ساعة بس. وبيلاقي الأبطال التلاتة وراه. وموتوتايز بيقول لرفتاليا بتحاربي معاه ليه؟ ده أكيد هيأذيكي، انت ما سمعتيش الإشاعات؟ ونوفامي بياخدها وبيمشي. وريم بيقول له ما تقفش قدامنا وانت بتحارب الوحوش، انت ضعيف. ونوفامي بيخرج متعصب، ورفتاليا بتقول له في انا مش فاهمه حاجه، وبيقول لها مفيش حاجه، وبيدخل ينام. وبيجي يوم الموجه وبيتم نقلهم للمكان، وكان جنب قريه العود. ورفتاليا بتقول له الوحوش رايحه على هناك، فبدل ما يهاجم الموجه يروح يحمي القريه. وبيأمر رفتاليا تفضي القريه عشان يعرف يدافع عنهم. وبيقول للناس انهم يهربوا للجبل، والناس فعلا بتمشي لحد ما كل الوحوش بتحاصره. وبيلاقي الناس رجعت تاني، وبيقولوا له ان دي قريتنا ولازم ندافع عنها احنا. واهل القريه بيحاربوا وهو بيدافع عنهم لحد ما رفتاليا جت وساعدته في قتل الوحوش، بس بيلاقي في قنابل بتترمي على الوحوش. وبيحمي رفتاليا وبيوصل الجيش الملكي، والقائد بتاعهم بيقول ايه ده انت موجود هنا؟ انت ازاي لسه ما متش؟ ورفتاليا بتهاجمه وبتقول له انت ازاي تهاجم وبطل الدرع موجود؟ وبيخرجوا سيوفهم وبيحاولوا يحاربوها، بس الوحوش بتظهر من ورا الجيش. ونوفامي بيساعدهم وبيقول لهم من غير الوحوش هتقتلكم. والجيش بيحارب مع بطل الدرع. وفي الوقت ده الأبطال التلاتة بيحاربوا في مركز الموجة، والموجة بدأت تختفي ومعاها مات كل الوحوش. وأهل القرية بيبدأوا يشكروا نوفامي لأنه من غيره كانت القرية هتتدمر. وبيحضر الأبطال حفلة في القصر، ونوفامي بيكون قاعد لوحده. وفي الوقت ده ميان بتقول حاجة لموتوتايس، وموتوتايس بيروح لنوفامي وبيقول له قتلني، سمعت ان رفتاليا عبد عندك. وبيقول له ايوه، وايه يعني العبودية مسموحة في البلد؟ وموتوتايس بيقول له احنا ابطال ومش لازم نعمل كده. ونوفامي بيقول له ده رايك مش مهم عندي، انا مش بعمل حاجة ضد القانون. وموتوتايس قال له حاربني ولو كسبت هتحرر رفتاليا. ونوفامي سابه ومشي، والحرس بيوافقوا، والملك بيقول القتال هيتم تحت اشرافي ولازم تحارب. ورفتاليا بتقول انا مع نوفامي بإرادتي. فواحد من الحراس سكتها واجبر نوفامي على القتال مع موتوتايس. وموتوتايس بيقول في حكاية عن تصادم الرمح مع الدرع، ونوفامي بيقول له عارفه والدرع كسب، لما الرمح تعب ما قدرش يخترقه وبدأوا في القتال. ونوفامي عرف يصد كل ضربات الرمح اللي كلها ورا بعض، وعرف يضربه وهاجمه بوحش ضعيف من اللي كانوا معاه ومخبيه، وخرج درع الكلب وخلاه يهاجمه. وبعد كده حبسه في الدرع وبيكملوا وهم جوه، وبيكلموا وهو جوه وبيقول له اعترف لك انك خسرت اعتراف بالهزيمة. وفجأة بيلاقي هجوم من ظهره وبيكون من ميان، والرمح هاجمه وقدر يوقعه. وبكده بيكون بيفوز بطل الرمح نوفامي، وبيقول له استنى المباراة كانت فردية والمساعدة بتاعتك ساعدتك. والكل كشف ده، والكل فضل ساكت. والملك بيقول له احنا مش هنصدق مجرم زيك، وبينزل يهني بطل الدرع وبنته ميان. ونوفامي بيفهم ان كل ده حصل من تخطيط الملك، وان هو اللي عمل كل ده، واتهموه بالجريمة دي. وبعدها عايز يبعد رفتاليا وانها ما تكونش
معاه خالص، وهم للدرجة دي عايزين يقضوا عليا. أنا مش عايز أكون بطل الدرع. وبيعيط. وفي الوقت ده الدرع اتفعل وبيتضاعف له ميزة اللعنات، والجنود بدأوا في تحرير رفتاليا، ونوفامي بيبقى رافض بس مش عارف يعمل أي حاجة، وهو شايف رفتاليا بتبعد عنه. وبعد ما بتتحرر رفتاليا بتضرب موتو تايس وبتقول له نوفامي هو اللي خد باله مني وأكلني واداني العلاج، ولو انت كنت مكانه عمرك ما كنت هتعمل كده. وبطل السيف والرمح بينزلوا وبيقولوا له شفنا ميان وهي بتدخل، وده كان تحت رعاية الملك، فالنتيجة بتاعت المبارزة مش محسوبة وموتو تايس هو الخسران، وبيبقوا مصدومين ان الملك هو اللي بيشرف على الغش. ورفتاليا بتقرب من نوفامي وبيقول لها بعدي عني، انت حرة دلوقتي وممكن تمشي. وبترد وبتقول له بس انا مش عايز امشي، انا مصدقاك وعمري ما صدقت الاشاعات دي، وبعد اللي شفته منك انا صدقت انك احسن واحد، والدرع انقذ حياتي اكتر من مرة. انا هكون سيف ليك وهفضل معاك للنهاية. ونوفامي اخيرا قدر يشوف رفتاليا كشابة، لان كل ده كان شايفها طفلة لسه واخدها من عند تاجر العبيد. وفي الوقت ده واحدة مقنعة بتروح تبلغ الملكة بكل اللي حصل، والملك بتقول له اخبار استدعاء الابطال الاربعة وصل هنا، لازم احل المشكلة دي وانت لازم تراقبي الاوضاع. وبنشوف في القصر الملك هو بيشكر الابطال وبيدي لكل بطل منهم مكافأة ما عدا موتوسايس، بيقول له انت حررت العبدة ودي هي الجايزة بتاعتك. وبطل السهم بيقول ده هو ما طلبش منك ده اساسا. وبطل السيف بيقول نوفامي انقذ القرية، والملك بيقول هاخد اقل مكافأة وبتكون 500 عملة فضية، والملك بيقول له يلا امشي. ونوفامي بيرجع لتاجر العبيد عشان رفتاليا عايزة اللعنة ترجع لها تاني عشان هي بتتثبت انها تابعة لنوفامي، والتاجر بيقول له دي كبرت، ايه رأيك انك تبيعها ب30 عملة ذهبية؟ ونوفامي بيقول له لا، والتاجر بيقول له طيب اشتري واحدة كمان، وايه رأيك في البيت ده بيت فلولايت وهي كائنات شبه النعام وبيجروا العربيات في المدن، ولما البيضة تتفقس هيطلع لك طفل منهم، ولو اهتميت بيها يكبر ويبقى قوي، وممكن يكون حظك حلو ويتحول لتنين. ونوفامي بيشتري بيضة وبيروح لتاجر الأدوية اللي بيقول له قرايبي من قرية العود قالوا لي على إنقاذك ليهم، وبسبب كده هساعدك، وده كتاب فيه كل المواصفات الطبية، وكمان صاحبة محل السحر عايزاها. وبيروح لها وبتقول له انت ساعدت قرايبي اللي في قرية العود وانا هساعدك، وسحرك هو سحر الداعم والشفاء ورفتاليا الضوء والظلام، وده كتاب ممكن تتعلم منه التعويذات اللي مناسبة لسحرك. وبيكمل هو ورفتاليا مغامراتهم، والبيضة بتتفقس وبيخرج منها فلولال وبتبدأ تعيش مع نوفامي وبتحارب معاه، وفي خلال يومين بس بتكبر وبتبقى شبه النعامة، ونوفامي بيسميها فيليو. بس بيجي بيان من الملك بتعيين موتو تايس سيد لقرية العود، وأول عمل ليه هو إنه هيفرض ضريبة على كل فرد في القرية. يلا يا أهل القرية افرحوا. نوفامي قال إزاي سيد القرية؟ تعرف عنها إيه أنت أصلا؟ تعرف سحر الفندق؟ طب الوجبة سعرها كام؟ أنت حتى ما تعرفش إيه اللي حصل فيها ساعة الموجة. وبيوصل 3 متخفيين ومعاهم وميان بتتحدى نوفامي إنه يقاتل موتوسايس، واللي يفوز هيكون هو سيد القرية، وأهل القرية بيطلبوا منه إنه يحاربوا عشانهم، وإنهم مش هيقدروا يدفعوا الضرايب دي، والقتال هيكون سباق. وبيبدأ السباق، وبعد كل الحيل والغش اللي ميان حاولت تعملها بيقدر نوفامي إنه يفوز بالسباق، وبيكون هو سيد للقرية. وبيقول لهم أنا مش عايز أكون سيد القرية ولا حاجة، كل اللي أنا عايزه هي العربة اللي هناك دي. ونوفامي بيقول دلوقتي أنا معايا العربة خلاص وهبقى تاجر وهجيب كمان فلوس. وبيبقوا بيستريحوا بالليل، بس نوفامي بيصحى بيلاقي بنت نايمة جنبه عريانة. ونوفامي بيعرف من تاجر العبيد إن الكل قطيع من فيلولاي الملكة بتقدر تحول وتغير شكلها لدرجة إنها ممكن تكون بشرية، ودي حاجة نادرة جدا، وكمان بتعرف تتكلم زي البشر. فبيروح لتاجر الأسلحة عشان يلاقي ليها بدلة أو أي حاجة، عشان لما تتحول لفلولايل اللبس بيتقطع من عليها. وبيقول لها إنها محتاجة لبس سحري من المحل اللي جنبي، وبتروح المحل وبتقول لهم معلش بقى أنا عايز خيط سحري من متجر السحر اللي جنبنا. وبيروح لمتجر السحر وبيقول له الآلة بتاعت السحر عايزة حجر سحري، وللأسف جدا ده ناقص في السوق، وغير كده أصلا سعره غالي. ونوفامي قال خليكي على شكل فيلو لحد ما نتصرف. وبيكمل شغله في التجارة، وبيقابل في طريقه واحد عايز يوصل الدواء لوالدته، فبيقول له هوصله لك بسرعة بس لازم مقابل. ونوفامي بياخد فيلو والراجل بيطير على هناك في دقايق، وبيكتشف ان درع النباتات بيقدر يحسن من جودة الأدوية وبيخلي مفعولها يبقى أقوى، فبيشرب الست الدواء واللي بيعمل مفعول سحري وبيعالجها، وبياخد المقابل من الراجل وبتكون جزر وبطاطس. ونوفامي جات له فكرة، فبدأ يعالج الناس باستخدام درع النباتات، وفي وقت فراغه بيشتغل
بيشتغل إنه ممكن يوصل الناس المكان اللي هم عايزينه، لحد ما في يوم بيقابل تجار بيوصلوا البضاعة بتاعته، والتجار بيقولوا له مش مصدق إن راكب مع المنقذ صاحب الطائر الأسطوري. ونوفامي بيستغرب جدا وبيقول له مين، مين الراجل اللي بيقول له، وبيعرفه وبيقول له انت بقيت مشهور جدا في البلد وانك بتعالج الناس. بس رافتاليا بتقول له في مشكلة في عصاية سد الطريق وعايزة تخطف التجار بالبضاعة اللي معاها، ورافطاليا بتستخدم أحدث تعويذة عندها وهي الاختفاء، وفيلو بيساعدها وبيقبضوا على كل العصابة. والعصابة بتقول له مش انت بطل الدرع؟ لما تسلمنا للشرطة هنقول ان بطل الدرع المتوحش هاجمنا واحنا ماشيين في حالنا، ونشوف بقى هيصدقوا مين. ونوفامي بيقول لهم عندكوا حق، اكيد هيصدقوكوا انتوا، عشان كده بقى انا هقتلكم دلوقتي ومحدش هيلاقي لكم اي اثر. وبيخافوا جدا وبيطلبوا منه انه يسامحهم، وبيدوا له كل اللي عندهم مقابل انه يخليهم يمشوا. والتجار قالوا له مقابل مساعدتك لينا هنديك معلومات، وبيعرفوه الفرق بين المجوهرات، ومش بس كده وازاي كمان يصنعها، وبقت شغل جديد ليه وعرفوه على التجار، واللي بدأ يعلموه اكتر على باقي الابطال. وموتوتايس انقذ القرية من المجاعة عن طريق توفير محصول زراعي، والمحصول ده بيكون اسطوري. ورين قدر يقتل تنين اسطوري وانقذ العالم منه. وبطل القوس المعلومات عنده مش واضحة، بس في شيء انه بيساعد المقاومة والتراث ضد الملك. وفي اخر اللقاء مع الملك بيديله جواب توصية، والمكان اللي يعرف يلاقي فيه الحجر صنع الملابس السحرية لفيلو. وبياخد معاه الصحراء وبيروحوا الكهف، والساحرة بتقوله ده كان مركز لخيميائي شرير مشهور قوي، وبيدخلوا وبيلاقي الصندوق فاضي، يعني كان في حد جه هنا وخده. وبيكملوا طريقهم فيه وبيسمعوا اصوات خوفهم قوي. ورافتاليا بتقول لنوفامي مش عايزه ابقى عبد عندك وعايزه اسيبك. وفلاي بتسمع صوت نوفامي وهو بيقول هبيعك في اقرب وقت. والساحره على طول بتشيل تاثير السحر وبيهاجموا الوحوش وبيقضوا عليهم. وبيدخل جوه بيلاقي الحجر، بس قدامه في وحش على شكل اسد، بس الديل بتاعه على شكل تعبان. ورافتاليا وفيلو بيهاجموا بس بيقعوا على الارض، ونوفامي بيحاول يثبته. وبسرعه فيلو بيدي للوحش برجله في وشه، وبياخد نوفامي لبعيد قبل ما الوحش يخرج موجة كهربائية حواليها. ورافتاليا بتختفي وبتحاول تظهر من وراه، بس هو برضه بيهاجمها عشان هو قادر يسمعها. ونوفامي بيخرج درع الصوت، وفيلو بيصرخ فيه صرخة بصوت عالي جدا بتخلي ودن الوحش تنفجر، والكل بيهاجموا في نفس اللحظة، وفعلا بيعرفوا يهزموه. وبياخدوا الأحجار اللي هم عايزينها، وأخيرا بيعملوا الفيلو فستان حلو قوي. وهنا بنكون وصلنا لنهاية الفيديو بتاعنا النهاردة. وقبل ما نقفل الفيديو الجامد بتاعنا هطلب من المتابعين انهم يعملوا لايك على الفيديو ويشتركوا في القناة ويفعلوا زر الجرس عشان يوصل لهم كل جديد من ملخصاتنا. وطبعا عاوزكم تقولوا لنا في الكومنتات ايه اكتر جزء حماسي عجبكم في الحلقة. وبس كده، مش حابب اطول عليكم اكتر من كده. اشوفكم الفيديو الجاي، مع السلامة.